الإخوان الأخوات، السلام عليكم، مرحبا بكم. سواتي معكم. غدا الخوت كاين ان كانتي سور لو بلا تري انتريسون. ان كانتي اللي درت عليه واحد شويه ديال ليتود، حاولت انني نفهمو كيفاش غادي يمشي. توت فاسون انا تيبان ليا الخوت بانني اللي لاحظت في هاد الكانتي هذا غادي يخلص مزيان، الانسان يطاح فيها يدي فليسات. داكشي علاش عاجبني. اذا لقيت واحد لاستيس الخوت تنبغي نقاسمو معكم. لاستيس هنايا اليوم تنظن هو في التيران، لا بيست. كاين اللي يشوفوا الاخوان اللي تيديروا لا بيست لوغ و تيديروا لا بيست يعني سوبل، يعني سوبل بون ا سوبل، تيديروهم بجوج. وكاين اللي ما تيقدش يديرهم، ما يقدش يديرهم بجوج، تيدير غير تيران بون. من خلال هذه المسألة اكتشفت بأنه عندي دو باز، أنا ميمكنش لي نحصرها بإن سول باز. وكاين المسألة الثالثة اللي ديما هادي تتكون في لي كورس وردوا ليها البال، أنهم تيكونوا بعض اللي يشوفوا 3 4 حتى ل5 ديال لي شوفوا تيكونوا ما عندهم حتى علاقة بلا كومبيتيسيون. تنقولوا لهم إما دي ديبيوتون يلاه بادين، إما جداد، إما ما نون با كونفرونتي لي غران هانديكاب بحال لي كانتي. هاكو تيكونوا. فبعض الخطرات بل اكثر من هذا انا تنتفكر بانه شحال من كانتي ما تيجيوش كاع هادوك لي لين دو كورس. لي لين دو كورس بحال هادو اللي ايطابليت هنايا، هادو سو سون دي لين دو كورس، تقدروا تقراهم معايا. نحاول نقرا لكم غير شي شويه. بحال مثلا هاد لا بروميير لين في كان سور مير 1600 متر، ريفيرونس 19 كورس دي بي اس اف الرمله. 9 و 5 جاو مقارنين واحد حدا واحد، بيناتهم اون دومي لونغور. 5 ب 58 كيلو و 9 جاب 56 كيلو، لا كورد 6 والاخر في لا كورد 8. لا فالور 37 39 ريسبكتيفمون 9 و 5. اذا جاو حدا بعض، ولكن هذا البي اس. دونك باغ اكزومبل هادي عطيتكم عينو بتاع لي لين كومون سا ستراس. الفرق ما بيناتهم تنتراسي بلا لونغور هاكو باش يحسبوه حتى هما. دونك بشحال من عاود باش فيت. اكيد ان بزاف الخوت تعرفوا هاد التقنيات ديال سميتو. على اين انا الخلاصه اللي خرجت من هاد ليتود، دزت على بزاف ديال لي لين. هادي عاوتاني سيتو لين فيها le 10 et le 9 1500 mètres 15 sur mer toujours. La corde à gauche عاوتاني une autre ligne هنايا عندي في هنا في ليون دونجي très souple. غير seule différence هنا هو la corde à droite. كورد ادروات جا فيها الويت ان با دو مارج، ما عندوش لا مارج، لانه مشى بان فالور 37. ودابا الى تي بينا سي ان شوفال لي مال اونغاجي بزاف، ما يمكنش يدير لا ريفي، وهو من بين لي شوفال اللي قتلت. دو فاسون خرجت بهذه النتيجه. تنتمنى انني نكون ساعدتكم. الا بغيتو تشاركوا غير دوك الخيل اللي ما عندهمش ان ديبي وما عندهمش يعني سميتو ما عندهمش تجربه في هذا سميتو، هما هادو انا كنت عزلتهم من قيدتهم. هما هادو زيد عليهم انا غير لو 1 6 14 11. شكون اخر 6 14 11 انا زدت عليهم الان تما. وواحد اخر خلاص le 4 le 3 ce sont des chevaux de petite facture, mais ils ne sont pas confirmés pour le handicap quinté. داكشي علاش ابونديونيتهم. mais si vous voulez des bases qui sont plus ou moins logiques، لان واخا يكون الخلاص ما غاديش يوصل 200 مليون هذا، يعني لوردر ديالو il va jouer sur les 30 مليون 20 مليون في هذا الاتجاه هذا. وتنتمنى لكم الان حظ سعيد، والى اللقاء الاخوان. والله يسعدكم والله يوفقكم. على قلتكم الناس ما تيشوفوناش بزاف، اللي شافنا مرحبا به، اللي بغى يشوفنا يشاركنا يدير كومونتير، يتجاوب معنا، يعلمنا شي حاجه من عنده، مرحبا به. السلام عليكم.